بسم الله. معانا تلفزيون مشكلة صوت. أول حاجة بنقيس السماعات على وضع البزر، وبتدي معاها صفارة بيب. يبقى كده السماعة شغالة بقى. المشكلة بقى في الدايرة في الشاسيه. المكان اللي فيه السوكت بتاع السماعات هو ده الجزء اللي الدايرة، الجزء بتاع الصوت المسؤول عن إخراج الصوت. فعرفنا ده الجزء بتاع الصوت. أول حاجة هنقيس الفولت الخارج من دايرة الباور رايح لدايرة الصوت. هنشيك على الفولتات 130 فولت، 110 فولت، 120. وال30 فولت رايحين للفيرتيكال موجودين. 14 فولت ممكن يكونوا رايحين للصوت، بس ممكن يكونوا رايحين، او ممكن يكونوا رايحين للاي سي سيستم الدرايفر عشان يشغل الاي سي سيستم. ممكن، وال20 دول هم اللي رايحين للاي سي الصوت. هنفضل ماشيين مع الفولت لحد ما نوصله، لحد ما نخش الدايرة ونشوف الدايرة واقفة فين. احنا عندنا ادي منطقة الصوت. احنا يا اما العطل ده بيحصل بسبب المقاومة دي، او بسبب ترانزستور. يعني 90% من الاعطال بسبب المقاومة او الترانزستور او الاي سي. ثلاث حاجات. احنا مشينا تتبعنا الفولت، لقينا الفولت واقف عند المقاومة دي. هنقيسها كده، تخرجها من دايرة ونقيسها. وده البزر. مفيش اي قراية، قطع خالص. غيرناها واشتغل الجهاز 100 100.